تماس تلعب بسرعة، لمسه واحدة، فرجاني ساسي، فرجاني ساسي عمل مراوغه، الهدف الاول، الهدف الاول للترجي الرياضي التونسي. فخر الدين بن يوسف يفتتح باب التهديف في 22 دقيقة لعب. عملية مخدومة مليح من الترجي، بدات على الرواق الايمن، ايهاب المباركي لمسه واحدة، الفرجاني ساسي بدوره يمهد فخر الدين بن يوسف، يغالط منتصر خمير اللي كان masqué في الكره هذه، يعني عرف وين يحط كورته مهاجم الترجي في 22 دقيقة لعب. يظل طارق معطى جديد في المباراة، اول عملية مركزه مليح منسقة من الترجي، هاو اعاده العملية بلاصة فلسيف، عمل مراوغه لهنا، يكروشي بمالك بحر، تمريره واحدة سهلة، يعني هذيك هي الكورة، يعني ما يلزمش صعبة برشا. ملاحظة الاولى اللي يشوف فرجاني ساسي ما يعرفوش شنو يلعب. من زاوية اخرى العملية، بلال ماجري يقوم بالعملية الاحمائيه، اذا باش يدخل كما قلنا. هنا شوفوا فرجاني ساسي، هنا ما نعرفش يعني est-ce que فما désignation الاولاني شكون اللي يشوت بلانتي، لكن النقاش اللي صار حاب يشوتها سعد بقير وفرجاني ساسي، الحق ماهيش يعني signe نتاع ما تجيش في جمعية كبيرة، معناها normalement يعني من الاول ما فيهاش نقاش، يبدا واحد désigné هو اللي يمشي ينفذ. ما فماش numéro واحد numéro اثنين numéro ثلاثة. نتبعوا ضربه الجزاء، فرجاني ساسي وجه لوجه مع منتصر خمير، فرصة الثاني، فرجاني ساسي يتقدم، فرجاني ساسي، فرجاني ساسي نفذ كورة، الهدف الثاني للترجي، الهدف الثاني للترجي. تقريبا بقى واقف منتصر خمير باختو، فرجاني ساسي يحط كورة على يسار منتصر خمير ويسجل بها الهدف الثاني في 62 دقيقة لعب للترجي. اذا فرجاني ساسي بعد فخر الدين بن يوسف يسجل الهدف الثاني.